अस्सलामु अलैकुम। सूरत यूनुस आयत नंबर 21 से रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन वअमलन मुतक़ब्बलन वरिज़्क़न तय्यिबा अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना वअल्लिमना मा यनफ़अुना वज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अु वमिन क़ल्बिन ला यख़शअु वमिन नफ़्सिन ला तशबअु वमिन दअवतिन ला युस्तजाबु लहा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ा अज़क़ना अन्नास रहमतन मिन बअदि ضراء मस्सतहुम वइज़ा अज़क़ना अन्नास रहमतन मिन बअदि من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في قل الله أسرع مكرا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون إن رسلنا يكتبون ما تمكرون फिर से إن رسلنا يكتبون ما تمكرون इन्ना नहीं है इन्ना फिर से पढ़े إن رسلنا يكتبون ما تمكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة है وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف फिर से وجرين وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجرين جرينا नहीं है फिर से وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا
فيها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين دعوا الله مخلصين له الدين फिर से دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم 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 متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس فاختلط فاختلط फिर से पढ़े أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل
اختلطا. सही है, फिर से पढ़ें. أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها وزينت अब पढ़ें फिर से हत्ता से زخرفها وزينت फिर से पढ़े हत्ता وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها फिर से पढ़ें أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة سيئة بمثلها फिर से पढ़ें والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون إيانا
تعبدون إيانا تعبدون फिर से वक़ाल وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين إن كنا عن عبادتكم لغافلين عن عبادتكم फिर से इन कुन्ना إن كنا عن عبادتكم لغافلين هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون وضل عنهم ما كانوا يفترون वضल ضل नहीं है फिर से वضल وضل عنهم ما كانوا يفترون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله